record. لسه بلشنا هلا. اعمل ريكورد عشان أميرة. لأنه ما بلشنا. تمام خلص هاي أعمل anode clear all drawings. أوكي هلا هون كمان بحكي إنه the most common benign tumors are osteoma ورح نتعلم عنهم بالتفاصيل osteochondroma والgiant cell tumor. هلا the primary malignant bone tumors are osteosarcoma, Ewing tumor والmultiple myoma. يعني هدول malignant وهدول benign. أوكي الفرق بينهم انه المالجنانت بتنتشر اوكي وبتروح لمناطق خارج البرايمري سايت بس البناين ايش ماله بضلها بمحلها yes. In terms of age, عندنا benign tumors most often occur within the first 3 decades of life. يعني وعمر في الناس اللي عمرهم 30 سنة بيصيبهم البناين tumors. اوكي يعني عادة البناين tumors بكون في ناس اللي هو the first 3 decades of life يعني يعني 30 سنة. A bone tumor is likely to be malignant. اوكي يعني اذا صاب وعمرك اعلى يعني اكثر من 30 على الاغلب رح يكون malignant. Malignant neoplasms often infiltrate, permeate and destroy anatomic margins. بنعرف كيف طبيعة malignant neoplasms إنه بيعملوا destruction لل surrounding tissue وكمان they infiltrate يعني بتنتشر and permeate وكمان permeate يعني برضو بتنتشر وبتعمل destruction للanatomic margins. Okay. The location of a tumor is also important. CT plays a key role in the primary diagnosis and continued evaluation of neoplasms of the skeletal system because of its ability to produce images with excellent soft tissue and contrast resolution. عادة نستخدم ال CT لنشوف هيك أشياء. هلا أول نوع اللي هو الأوستيوكوندروما. اوكي وحكينا انه اول إشي عندنا benign وعندنا malignant. الاوستيوكوندروما هم بيعتبروها benign صح؟ هي benign tumors عندنا الاوستيوما الاوستيوكوندروما والجي سي تي اللي هو الجاينت سيل تومر. تمام هلا نشوف ايش هي الاوستيوكوندروما. هلا هون محطوط بين قوسين الاكزوستوسيس. إيش يعني؟ The most common benign bone tumor is osteochondroma. هي أكثر انتشاراً بالنسبة للbenign tumors. اسمه osteochondroma. And osteochondroma arises arises from the growth zone between the epiphyses and diaphysis of long bones, also called metaphysis. وعادة وين بتكون أصوله أو وين بتبلش عند ال growth plate. أوكي اللي هو عند الميتافيسيس. إيش؟ yes ال growth plate. صوتك شوي بخربش عشان هيك. فعنا هون أوكي يعني وكثير واضح بالتبيا وين صاير في عنا هيك. شوفي كيف البون عامل growth outside خارج الحدود. اوكي فعنا نشوف اذا في كمان تفاصيل بتحكي عنه. اوكي ما في. هلا طبعا هي مش مفسر الاوستيوكوندروما بالمره السلايدز بياخذوا على فكره. اوكي نشوف وين الاوستيوكوندروما. السلايدز عن جد ما مش واضحين. انا دايما بروح للكتاب. مش لازم تدي لي اياه لانه مبين كثير في اشياء شرح. احسن من السلايد كثير احسن. السلايدز بفسروش. هلا هون الاوستيوكوندروما حكينا ان هي اكثر the most common benign وهي الشيء مهم يعني سأل عنه خلينا نركز عليه اللي هو it is the most common benign bone tumor which is 3 times more common in men than in women and osteochondroma arises حكينا في growth zone. Okay. Most commonly, it involves the lower femur or upper tibia and is capped by growing cartilage attached to the skeleton by bony stock. The cortex, إيش الكورتكس اللي هو الحدود الخارجية. حدود البون. إيش؟ حدود البون كاملة. بالضبط اللي هو الحدود. The cortex of an osteochondroma إيش ماله blends with normal bone and the growth tends to protrude up and away from the nearest joint.
هاي النقطة ما حكوها في السلايد، والإشي كتير مهم إنه في الأوستيوكوندروما عادة الكورتكس تبع الأوستيوكوندروما اللي هو الورم، أوكي، اللي هو الأوستيوكوندروما بتختلط مع النورمال بون، أوكي، ما بنفرق بينهم. And the growth tends to protrude up and away from the nearest joint, أوكي، يعني إيش بصير most commonly the knee. Exostosis or excessive bone growth may appear as singular or multiple lesions and are normally diagnosed in childhood or adolescence. اوكي، هون بحكي انه زي ما شفنا احنا بالصوره، زي ما احنا شفنا بالصوره انه في اشياء طالعه من البون، صح؟ هاي الصوره عندنا bilateral التبية. Yes, knee radiographs demonstrating osteochondroma with exostoses within the knee joint. Exostoses هم العظام الطالعة من الحدود النورمال، يعني إذا إحنا شايفين بياض مش طبيعي خارج العظم، صح؟ صح. هاي اسمه exostoses. وعادة كيف بيروحوا basically بيكونوا up و away up هيك بيكون بشكل هيك، اوكي. فبيسكلي هنا نشوف هون ايش بحكي or excessive bone growth may appear as singular or multiple lesions. وايش كمان ايش حكوا انه الجروث هاي اللي بيصير في العظم بيكون up and away، يعني بتروح لفوق وبتطلع برا العظمه زي ما شفنا هون، شوفي كيف up and away، تمام؟ فهي تمام. هدول المناطق اسمهم exostoses. exo يعني برا، exostoses. اوكي، فهاي الاوستيوكوندروما نشوف اذا راح اشي. اوكي بس هذا هو. اوكي، عندنا ثاني نوع اللي هو الاوستيوما. بدي ارجع للسلايدز. الاوستيوما، اوكي، فهمنا ايش الاوستيوكوندروما. تمام. وعندنا ثاني نوع اللي هو الاوستيوما. هلا an osteoma is less frequent benign growth most commonly located in the skull. وهاي أكثر منطقة بتنتشر فيها. هلا الاوستيوكوندروما أكثر منطقة في الميتافيزيال بليت اللي هو الجروث بليت، هون رح يكون في السكول. عادة الاوستيوما بتكون في السكول. These lesions are composed of very dense, well-circumscribed normal bone tissue that usually projects into the orbits or paranasal sinuses. هون بحكي إنه هاي الليجن أو هاي النيوبلازم هي بتتكون من very dense, well-circumscribed normal bone tissue. يعني هاي زي ما إحنا شايفين بالصورة well-circumscribed يعني إحنا نقدر نحدد الحدود، يعني مش منتشر أو إنه ما في هيك، ما في مش عامل إنه متأثرة على الحدود اللي حواليها، لا، هي well circumscribed يعني في حدود كتير واضحين، أوكي. وجواتها normal bone، هاي بتتكون من normal bone وبكون very dense. Okay, that usually projects into the orbits. عادة بتروح لعند منطقة الأوربتس. Okay, هي منطقة الأوربتس. Or paranasal sinuses. اللي هو frontal paranasal sinus، ممكن ethmoid، ممكن sphenoid. They are generally slow-growing tumors of little significance unless they cause obstruction, impinge on the brain or eye, or interfere with the oral cavity. عادة مش كتير خطرين إلا إذا كانوا يضغطوا على nerves، عشان هون في كتير nerves بالنسبة للعيون، هون في عنا nerves، أو إنه في الدماغ ممكن تأثر على الدماغ إذا كانت كتير serious. فهذا هو الأوستيوما. اوكي، نشوف الكتاب ايش راح يحكي عن الاوستيوما بس عشان نتاكد. هي السلايدز هيو. الاوستيوما هي عاده في السكول، اوكي، بس بدي اتاكد من الاوستيوساركوما. اوكي، هلا it projects into the orbit، حكينا ممكن يروح على الساينسز. اوكي، مش حاطين فيش شيء كتير.
مش حاطين عنه بس فيش صورة؟ ما في صورة في الكتاب لا. صورة السلايد معناتها. هاي الأستيوما هيك بتبين. هاي sectional CT. تمام. هلا عنا الاندوكوندروما. الاندوكوندروما اوكي هاي ثالث نوع من انواع النيوبلاستيك ديزيزز. الاندوكوندروما is a slow-growing benign tumor composed of hyaline cartilage and is hypothesized to be a result of incomplete endochondral ossification. These benign tumors do not invade surrounding tissue as they grow. يعني هون ما بيخترق أو إنه ما بتأثر على surrounding tissues بتضلها محلها. وبس بتكبر بس ما بتأثر على حواليها. Okay? They are well circumscribed يعني في حدود واضحة للأندوكوندروما and appear as bubbly lesion of the bone. وفي بكون sign على الراديوغراف اسمه bubbly lesion يعني هي الببلي. Okay يعني هلا بنفسره هلا the erosion of the cortex may cause pain and swelling and increase the incidence of pathologic fractures. هلا مش كثير واضح بس بحكي إنه هي برضو benign وممكن يكون السبب إنه يكون incomplete endochondral ossification. يعني في عنا الossification تبع الكارتلج صح الكارتلج بتحول لبون. هون بحكي إنه ممكن يكون سببها إنه ما تحول بشكل كامل الكارتلج لبون فعشان هيك بيعمل عنا إشي اسمه endochondroma وممكن يتكون من hyaline cartilage ممكن يتكون من الكارتلج وزي ما حكينا هما well circumscribed وفي عنا bubbly sign. هلا نشوف الكتاب رح يحكي عنه لأنه أنا بأمنش في السلايدات بالمرة. هاي البوك. هلا الاوستيوكوندروما حكينا عنه الاندوكوندروما والاوستيوما. هلا الاندوكوندروما هون في عنا figure 241 نشوف الصورة 241 هذا هو للاندوكوندروما. اوكي اندو يعني جوا كوندروما يعني كارتلج يعني زي ما حكينا انه جوا هاي النيوبلازم في ايش كارتلج عشان هيك سموها اندوكوندروما وبيعمل عنا شيء اسمه الببلي ساين. ببلي هيك ببلي شوفي يعني هيك عامل يا فهمت. سوري مش تكست يجوا. اوكي يعني هاي الابيرنس على الراديوغراف اسمه ببلي. اوكي خلينا نقرأ عنه أكتر. تمام. الأندوكوندروما is a slow-growing benign tumor composed يعني هي بتتكون من cartilage and is hypothesized عشان إنه ممكن يكون سببها إنه الكارتلج ما تكون أو ما تحول بشكل الكامل. It grows in the marrow space عادة وين تكبر في المارو. Okay. هي clear my drawings. عادة بتكبر في in the marrow space and most commonly affects the small bones of the hands and feet of individuals between the ages of 30 and 40 years old. These benign tumors do not invade. حكينا إنه مش كتير بتأثر إنه على surrounding tissue as they grow. However, they do expand the cortical bone, causing thinning. Radiographically endochondroma شو يعني إنه هي بتكبر تمام داخل الميرو فهي رح تصغر من الكورتيكال بون رح تصغر حجمه لأنه شوفي هي عندك بون. إيش يعني cortical bone؟ يعني الكورتيكال اللي هو هون الإشي الصلب مش السبنجي فهي هي الميرو سبيس. let's say هون عنا endochondroma بتكبر تمام بتضغط على هون وبتقلل المسافة بين هون وهون بتقلل الكورتيكال بون. اوكي فهمت. they do expand causing thinning فهي بتسبب بدل ما يكون المسافة من هون لهون شو بصير من هون لهون بصير عشان بتضغط فهي بتسبب إنه thinning. Radiographically endochondromas appear as radiolucent lesions. هي كتير مهم عشان نفرق بينه. بيعمل إيش الإشي radiolucent lesions يعني
هاي بكون أسود، بكون black. أوكي عشان هيك بنسميها radiolucent. ببين black lesions. أوكي containing small stippled calcifications. هلا داخل هاي الليجن بكون في شوية calcifications عشان هيك بيعمل عنا bubbly sign. Okay. They are well circumscribed and appear as bubbly lesion of the bone. The erosion of the cortex may cause pain and swelling and increase the incidence of pathologic fractures. Multiple growths may also occur in childhood. اوكي حكي فاضي الباقي. هلا احنا مهم انه فهمنا كيف رح يبين وايش بيعمل في العظمه عشان احنا نفرق فيها او انه نعرف ايش هي في الراديوغراف. زي ما حكينا بتعمل thinning. اوكي لانه هي بتضغط لانه هي اصلا بتكبر وين في الميرو، يعني هي رح تكون موجوده في وسط العظمه. اوكي في الوسط رح تكون موجوده. فهي draw بدي احط هي الميرو مثلا، هي الميرو هي داخل الميرو واحنا شايفين radiolucent lesions، يعني نقط اسود هي اسمه radiolucent، وداخل هذول النقط السوداء في عنا الكالسيفيكيشنز لانه هي بتتكون من cartilage، فرح يعملوا calcifications ويبينوا الابيض. اوكي ففي خليط من الابيض والاسود وبيعمل ايش كمان thinning. اوكي من المسافه بين الميرو وبين الاندوكوندروما سوري بين الكورتكس اللي هو هاي والاندوكوندروما رح يعمل thinning. اوكي رح يكون اقل. اوكي المسافه بينهم. وايش كمان حكينا انه بتعمل عنا البلوري ساين البابلي ساين. هلا هي صوره راديوغراف عاديه. خلينا نشوف البيسك الام ار اي. الام ار اي كثير اوضح انه عامل thinning. شوفي قديش خمل هون الخمل كتير قليل صح؟ بلا مضغوطة وسركية منهم انه بينام بسكرهم بالضبط. بالضبط فهي كتير قليلة، فعلى طول بنعرف انه هي اندوكوندروما لانه في radiolucency وفي مناطق ابيض بتبين عنا الكالسيفيكيشنز الموجود في هدول الراديولوسنت lesions. اوكي فنشوف الكونفنشنال شولدر راديوغراف كالسيفيكيت. اوكي عندنا زي ما حكينا انه في عندنا intramedullary يعني داخل المديولا without breakthrough of the cortex consistent with an endochondroma، يعني بتكون داخل الميرو وما بتكسر الكورتكس، ما بتعمل فراكشر للكورتكس، بتضل زي ما هو بس بتضغط وبتعمل thinning. اوكي اوكي هلا نشوف ايش هاي لا هي بسست ملناش فيها. طيب خلينا نشوف حكينا الاوستيوما وحكينا الاندوكوندروما والايش والاوستيوكوندروما. اوكي ممكن الاسماء بيخربطوا شوي. حكينا الاوستيوكوندروما ايش ماله؟ الاوستيوكوندروما بيعمل اكزوستوسيس، هي اهم شيء فيها، بيعمل لنا اكزوستوسيس بيطلع اب واوت. اوكي بالنسبه للاوستيوما عيدي مش سامعك. بحكي انه بيعمل up away from nearest joint. بالضبط بيعمل up away عشان هيك على طول بنعرف اذا هي osteochondroma. ضفنا اي شيء زياده عنه؟ لا بس حكينا انه كمان اللي في الني وبالجروث زون بين ابيسيلز وديافيسيلز بس بناء انه موست كومن. يس هي موقعه بتحدد اذا هي كثير بتفرق انه الاشياء اللي بخلينا نعرف انه اذا هي على طول اوستيوكوندروما اللي موقعه، عشان موقعه اذا مش في المديولا طبعا مش راح يكون اذا كانت في المديولا طبعا راح يكون ايش الاندوكوندروما في المديولا، بس هون احنا شايفين انه هي في الجروث بليت وعامل اكزوستوسيس، فعلى طول بنعرف اوستيوكوندروما. بعطينا احنا صورة سكول مع هيك اشي well circumscribed مش متأثرة على التشو اللي حواليها، على طول بنعرف انه هي اوستيوما. واندوكوندروما كتير واضحة بتعمل عنا bubbly sign. اوكي bubbly sign مع radiolucent lesions، خاصة إذا أعطانا صورة MRI بكون في الميدولاري cavity في وسط العظمة وبتعمل thinning of the cortex. اوكي هلا الرابع ديزيز اللي هو الاوستيوبلاستوما. اوكي هي اوستيوبلاستوما هي رابع ديزيز هي كتبته
بضل عنا الجاينت سيل تومر والاوستيوساركوما والايوينج ساركوما كتير سهلة والكوندروساركوما أربعة diseases. تمام. هلا الاوستيوبلاستوما other common benign tumors لا okay عنا other common benign tumors of the skeletal system are osteoma and osteoblastoma. اوكي هون بحكي انه في عنا osteoma وعنا الاوستيوبلاستوما، هدول مش زي هاي لحال الاوستيوما. اوكي هون عنا نوعين، عنا الاوستيويد ساركوما والاوستيوبلاستوما. هلا اول وحده اللي هو الاوستيويد osteomas are less than 2 centimeters in dimensions، يعني حجمه اقل من 2 سنتي، whereas الاوستيوبلاستوما بيكون اكبر من 2 سنتي. اوكي بيكون اكبر من هاي الحجم. الاوستيوبلاstomas more frequently involve the spine and pain may not be present. Osteoblastomas have a higher recurrence rate compared with osteoid-osteomas, and in rare cases may undergo malignant transformation to osteogenic sarcoma. ماشي. هلا هون مش واضح بالمرة، حتى مش حكي لنا إنه إيش هاد، بس أكيد هي osteoblastoma لأنه إحنا حكينا osteoma إيش بيكون حجمه؟ صغير. يس بيكون أقل من 2 سنتي، فإحنا نتأكد إنه هي osteoblastoma، بس الكتاب طبعاً رح يكون أوضح من هيك. خلينا نشوف الأوستيويد أوستيوما والأوستيوبلاستوما. أوكي هلا هدول بيكونوا similar in histologic features، يعني احنا لو ناخذ خزعه من كل وحده بيكون كتير قريبين لبعض، بس هم بيختلفوا من اي ناحيه؟ من ناحيه الحجم اللي هو the size، origin and symptoms. اوكي بس احنا بهمنا السايز انه هي اللي بتبين اكثر شيء في الراديوغراف. هلا الاوستيويد اوستيوماز حكينا حجمه اقل من 2 سم، whereas بس الاوستيوبلاستوما بيكون اكبر من هيك. الاوستيوبلاستوماز حكينا انه الاوريجين تبعه موقعه عاده بتكون في السباين. Okay, furthermore, they are not associated with a marked bone reaction or new bone production and are classified radiographically as osteolytic lesions. يعني الاوستيوبلاستوماز عادة بتكون في السباين، بس مع الاوستيوبلاستوما ما العظمة مش راح تعمل عظم جديد. اوكي ما بيكون they are not associated with a marked bone reaction or new bone production. ماشي ما بتحاول العظمة انه تبني كمان عظم. اوكي osteoblastomas have a higher recurrence rate compared with osteoid osteomas and in rare cases may undergo malignant transformation. عادة الاوستيوبلاستوما ممكن يتحول لاوستيوساركوما أو osteogenic sarcoma. هلا بالنسبة للأوستيويد osteomas occur twice as often in men as in women. Okay, it has been discovered هي مناش فيها osteoid. Okay, وين موقعه عادة؟ حكينا الأوستيوبلاستوما وين موقعه عادة بتكون؟ الأوستيوبلاستوما؟ Yeah. ما حكينا مش فاهمة السؤال، كيف موقعه عادة الأوريجين بتكون the spine. Okay. spine. Yes في السباين. البلاستوما بالسباين؟ Yeah عادة هون بحكي إنه osteoblastomas more frequently involve صح بلا بتكون بالسباين، بلا حكاها مكتوب عندي. Yeah مكتوب في السلايد I think. فهون عندنا الأوستيويد أوستيوما الفرق في الأوريجين إنه وين أصلاً موجودة. هون بحكي إنه ممكن تكون في الفيمر وفي التibia or spine of the young adult. يعني ممكن يكون في الفيمر أو في التibia or the spine. هلا they arise within the cortical bone. هلا وين أصلاً موقعه؟ بيكون في الcortical bone. إيش الcortical bone؟ الإشي مش السبنجي، الcortical الجامد اللي هو الكومباكت. هذا الأوستيود أوستيوما. Yes الأوستيود أوستيوما. عادة بتكون في الcortical bone and erode underlying bone tissue, resulting in a lytic lesion called a nidus أو nidus. هلا basically الفرق بينه وبين الاوستيوبلاستوما إنه الاوستيوبلاستوما مش راح تأثر على البون اللي حواليها أو العظمة مش راح تحاول تبني، بتضل زي ما هي، ما بتأثر على البون. بس الاوستيويد اوستيوما إيش بتعمل؟ عظم زيادة؟ إيش؟ بيكون في عظم زيادة؟
بيكون في عظم زيادة. كانت عندي هيك من حضرة الدكتور أنا كاتبة. خلاص لا كم هون بحكي إنه شو بتعمل الاوستيوما بتعمل erosion لل underlying bone tissue resulting in a lytic lesion called a nidus. The area of erosion is surrounded by a zone of dense sclerotic bone making the radiographic appearance of osteoasteomas very distinctive. يعني هون بحكي إنه هي بتهدم جزء من العظم، أوكي؟ بس إيش بتعمل؟ بصير العظمة بتصير تبني عشان تحاول تعوض، اوكي؟ فباسically بتعمل destruction، تمام؟ resulting in a lytic lesion called a nidus. The area of erosion is surrounded by a zone of dense sclerotic bone. يعني هون بيكون كتير dense حوالين الليجن اللي هو الاوستيوما، بيكون كتير dense، بتبين كتير ابيض، اوكي؟ وإيش كمان sclerotic bone making a radiographic appearance very distinctive. يعني إحنا على طول بنقدر بس نشوف الراديوغراف نعرف إذا هي osteoid osteoma أو لا. في figure 243 من 243 هيو شايفة كيف هون في شوية سواد إذا بتطلعي منيح. مبين السواد. في شوية سواد هون وفي عنا بياض حواليها، يعني مش كتير مبينة بس يعني واضحة. استني بس أمحي. شوفي الأسهم هاي أسود. هاي وين زي هول أسود حواليها أبيض. بالضبط. هاي وين ما صار الإيروجن، هاي وين ما دمرت الليجن الأوستيوما، دمرت العظمة هناك. هلا بالتالي بتكون أصغر من الشام، بتكون أصغر من البلاستوما. بيكون أصغر، بيكون حجمه 2 سنتي. هون بيكون أقل من 2 سنتي. هون إحنا شايفين كتير أقل من 2 سنتي. فعطول بنعرف لما نشوف هاي الساين ونشوف هاي الحجم ونشوف البياض اللي حواليها اللي هو البون اللي تبنت، عطول بنعرف إذا هي كانت osteoid osteoma. أوكي؟ فهون عنا AP hip. Okay, the radiograph demonstrates an osteoasteoma as evidenced by the well-defined defect in the cortical area of the femoral neck. Okay, تمام. Okay, فهي فهمنا إيش فيه. The radiographic appearance of an osteoasteoma demonstrates إيش بيكون. هلا بيوصفوا في الاوستيوما في الراديوغراف بيحكوا إنه هي well circumscribed، يعني كتير واضح حدودها. Small بيكون كتير صغير. Radial بتبين أسود. Area containing a dense center. Okay, nidus. The radiolucent area is surrounded by. هذا الراديولوسنت area بتكون محيطة في البياض اللي احنا شفناها. Very dense sclerotic bone. Okay. The nidus is composed of osteoid or newly formed bone. Thus, this tumor is classified as اللي هو osteoid osteoma. اوكي، فهيك بنكون فاهمين ايش هي. وحكينا مواصفات الاوستيوبلاستوما. اوكي، حكينا انه هي عادة بتكون في السباين. هلا ما في ايمج للاوستيوبلاستوما، مش حاطين صورة هي في صورة للاوستيوبلاستوما. The radiograph demonstrates a benign هي clastoma مش بلاستوما. ما تطلعي. اوكي، مش حاطين للبلاستوما، حاطين هون هي coronal magnetic MRI demonstrating an osteoasteoma. وينه؟ هيو هون كتير في بياض حواليها وسواد في الوسط. اوكي، osteoasteoma عشانها صغيرة. osteoasteoma. وهي cross sectional CT. وكتير واضحة إنه هم needle biopsy in preparation for CT. Okay, demonstrating an osteoma A. أظن هذا هو. I think this is it. أتوقع يعني. أوكي، فهيك بنكون مخلصين osteoma. أوكي. بضل إشي عنها؟ لا. أوكي، هلا المرض إيش كمان أخذنا الأوستيوبلاستوما، وأخذنا إيش كمان الأوستيويد
osteoma. هيني كتبتهم osteoma. هلا سادس نوع من ال neoplastic diseases ال GCT اللي هو ال giant cell tumor. GCT. osteoclastoma. Yes, هي الاوستيوكلاستوما. هي مرام صوتك بقطع. سمعتني هلا؟ هلا صوتك واضح. اوكي سوري. هلا عندك الجاينت سيل تيومر اللي هو الاوستيو نفسها الاوستيوكلاستوما are characterized by the presence of numerous multinucleated osteoclastic giant cells. هلا هون كثير مهم نعرف انه كلمه multiple يعني عدد او عديد من النيوكلياي اللي هو النيوكليوس. فعندنا بكون في عندنا basically multinucleated يعني multiple osteoclastic giant cells. من اسمه خلايا ضخمة وبكون عدد منهم كتير، بكون عديد منهم. Okay, GCTs اللي هو giant cell tumor نفسها osteoclastoma of the tendon sheath are the second most common benign soft tissue lesions of the hand and wrist. Treatment of an osteoclastoma consists of cryosurgery, surgical excision of the lesion, and bone grafting. بتعرفي ايش الكرايوسيرجري؟ No. cryosurgery كيف بيعالجوها؟ بحطوا الايد او المنطقه اللي فيها الجاينت سيل تومر تحت درجه حراره كتير واطيه اوطى من درجه الكالفن اللي هو الفريزنج بوينت. بحطوا هاي الجسم تحت هاي الاشي و I think بتهدمه يعني بتتخلص منه. او بكون عندنا السيرجيكال اكسجن يعني خلال عمليه بيعملوا surgical excision بيطولوها. طبعا المريض رح يفقد جزء من هاي العظمه وبيضطروا يعملوا اللي هو prosthesis او يعملوا joint replacement مثلا of the lesion and bone grafting. يطولوا منطقه من نفس المريض منطقه عظمه مثلا من البلفس وبحطوه في هاي العظمه. اوكي زي اللي حكى ادفانس الجرافي. بالضبط في الادفانس حكينا عنه اللي هو البون جرافتنج او السكين جرافت. اوكي فعرفنا الجي سي تي. خلينا نشوف ايش مكتوب عنه نعرف اشياء زياده شوي عنه. فرز لازم احط هاي. اوكي تمام. هلا الجاينت سيل تومر حكينا نفسه الاوستيو ايش؟ osteoclastoma. Yes, osteoclastoma. Basically are characterized حكينا multinucleated و numerous يعني في كتير منهم numerous. وين راح الكتابة؟ osteoclastic giant cells. إيش يعني osteoclasts؟ هدم بالضبط. هدول بيهدموا كتير بيعملوا تآكل في العظمة. أوكي يعني هاي الني رايح منه كتير density فهي بتعمل هدم. أوكي فهم بتعمل هدم للإشي الزيادة. بيعملوا هدم للعظم الطبيعي يعني الموجودة أصلاً. أوكي فهي المرض تتكون من giant cell tumors يعني العديد من هدول الخلايا الضخمة بيكون العديد منهم وإيش بيعملوا clastoma يعني عشان بيهدموا. أوكي GCTs of the tendon sheath are the second most. Okay, unlike the previous mentioned, GCTs may be either benign or malignant. ممكن يكون benign وممكن يكون لا سمح الله malignant. هلا عندنا approximately 50% of osteoclastomas are benign. هلا okay. This neoplasm affects women more often than men. تمام. Anatomically, this disease tends to affect the ends or epiphyses of long bones, especially the lower femur, the upper tibia, and the lower radius. عادة وين بتروح على epiphyses? It begins in the medullary canal and expands outward, producing a cup-like deformity of the end of the long bone. In addition, soft tissue extensions may be present, but the GCT does not involve the joint space. الجي سي تي ما بتروح على الجوينت سبيس. هي عادة بتكون داخل ايش؟ بتكون في منطقة الابيفيسيز
بتبدا في الميدولاري كانال، بس ايش بتعمل expansion، يعني بتكبر بشكل بتطلع لبرا outward. اوكي هيو محطوط هون انه بتعمل expansion outward. اوكي so it begins when بتبدا عادة بتكون في الابيفيسيس، بتبدا في الميدولاري كانال وبتعمل بتكبر بشكل outward، يعني بتطلع لبرا producing a cup-like deformity of the end of the long bone. ايش يعني cup-like deformity؟ ايش يعني؟ هلا بنشوف ايش يعني cup-like deformity. خليني اشوف جوجل، اخونا جوجل. هي تعمل cup-like deformity، أول مرة بسمع فيه. هي bones. Skeletal pathology in elephants, no. Cup-like deformity مش محطوطة. المهم نسينا إشي. Clinical signs and symptoms are non-specific. Okay. Okay, إحنا هون بحكي إنه the radiographer must decrease exposure factors to avoid overpenetration of the affected bone، لأنه زي ما حكينا إنه بتعمل destruction بشكل، فبتقل من الدنسity، فإحنا لازم نقلل من exposure. Radiographically, a GCT is a mass of osteolytic or cystic areas surrounded by a thin shell of bone, giving it the classic soap bubble appearance. اوكي فهي كثير رح تساعدنا انه نفرق فيها زي ما حكوا السوب لايك appearance. اوكي هون عندنا عادة بتكون محيطة في بون، بس هي giant cell tumor، فهي mass of osteolytic or cystic areas. اوكي وبتعمل الكلاسيك soap like appearance. هي كثير مهم الsoap like appearance. شو يعني شوي صوتك راح. سمعتي soap like appearance أو soap bubble appearance؟ ألو؟ مرام؟ سمعتني؟ هاتي سمعتك. سمعتك. أوكي فهمتي إنه عن الsoap bubble appearance صح؟ لا هذا قطع صوت عنده. اوكي هلا هون تعمل إشي عنده إشي اسمه السوب بابل appearance. تمام وإيش بتعمل كمان؟ بتعمل erosion and thinning of the cortical bone. اوكي بدون new bone growth. هلا بنشوف بالصورة إيش هي السوب بابل appearance. هلا بحطه على جوجل. اوكي ايش حكيتي؟ السوب bubble appearance عشان هاي الجي سي تي بتعمل هاي المنظر على الراديو. اللي هو هاي سوري هاي السوب بابل appearance بكون محيط في بون جديد، بكون محيط في small bone وبتعمل lower density فرح تبين أسود على الصورة و إيش كمان بتعمل؟ بكون multiple يعني بكون عديد، كتير بنشوف كتير دوائر. أوكي اوكي نشوف هون زي هاي الإيد كتير بتبين، أو هاي Oh my god. هاي إشي اسمه soap bubble appearance. Okay يعني lysis with or without trabeculations giving rise to soap bubble appearance. اوكي شوي خليها Sorry. سكرين شوت.
مم. تمام. اوكي هي الجاينت سيل تومر. تمام. في كمان صورة كتير بينتها. وين راح؟ هيو. هي الجاينت سيل تومر في آخر الراديوس. إيش عملت؟ في كتير دوائر صغار أسود وعملت destruction، بتعمل decrease للدنسity. هي الجاينت سيل تومر كمان مرة. أوكي. اوكي. كتير واضحة كمان، هاي كتير واضح. تمام. واضح بلا. هلا عنا هي خلصنا من شو هذه بعد الهاي. اوكي تمام. عنا يلي هو استني بس اضرب الضوء. تمام. عنا الاوستيوساركوما او الاوستيوجينيك ساركوما اللي هو السابع نوع من النيوبلاستيك ديزيز، اللي هو الاوستيوساركوما، صح؟ اوكي. Osteosarcoma or osteogenic sarcoma. Except for myeloma, the most common primary malignancy of the skeleton is osteosarcoma. هاي أكثر انتشار بالنسبة للmalignant tumors or malignant neoplasms, which arises from neoplasms. عادة بتكون عشان الosteoblasts. هلا genetic instability is essential for the development of sarcomas. Osteosarcoma is a highly aggressive bone-forming neoplasm, most often located هاي كمان بتكون في الbone marrow. Osteosarcoma is a highly malignant disease with a poor prognosis because lung metastasis almost always occurs via the bloodstream. هون بحكي إنه هي كتير خطرة لأنه أول إشي malignant، وهي أكتر كتير بتعمل metastasis، بتنتشر لللungs. أوكي؟ فالبروجنوسيس تبعته مش كتير منيحة. فرح نشوف الكتاب ايش بتحكي عن الاوستيو ساركوما. زي ما حكينا ان هي اكثر واحد انتشار بالنسبه للمالجنسي، وهي الصوره للاوستيو ساركوما. MRI of the left femur is okay. مش هلا لازم نقرا عنه، اللي هو هون الاوستيوساركوما نفسها الاوستيوجينيك ساركوما. هلا patients اوكي هاي كله عن البروتينز وابصر شو. اوكي هلا عندنا osteosarcoma is a highly aggressive bone forming neoplasm most often located وين بتكون في البون مارو، يعني في وسط العظمة. As the tumor grows from the metaphysis, it lifts the periosteum from the cortical bone and lays down spicules of new bone radiating out from the origin, which gives the radiographic appearance of a sun ray or sunburst. هون حكاها بالمحاضرة، والإشي كتير مهم إنه عنا الappearance، هاي الإشي كتير مهم. أوكي هاي بتعطينا يلي هو as the tumor grows from the metaphysis it lifts the periosteum. إيش بتعمل؟ صح هي بتكبر داخل العظمة، تمام؟ هلا هي رح تضغط العظمة وراح تعمل البيريوستيوم رح يكون يعني بترفعه. اوكي it lifts the periosteum اللي هو الغشاء الخارجي للعظمة from the cortical bone and lays down spicules of new bone. بتعمل عظم جديد، بس الشكل اللي بتعمل فيها بتكون طالعة من العظمة بشكل بشكل sun ray or sunburst، يعني زي أشعة الشمس، بتكون خطوط كتير بارزة وطالعة من العظمة. This appearance results from the radio-opaque and radiolucent changes within the newly created space between the cortex of the metaphysis and إيش كمان؟ and the displaced periosteum, and is termed a periosteal reaction. In some cases, a soft tissue mass that is not enclosed in bone may form as the neoplasm breaks through cortex. MRI is an excellent. Okay, نستخدم ال MRI في هاي الحال.
هاي نعمل clear all drawings. هلا radiographic findings vary greatly in appearance because some osteosarcoma tumors produce very little osteoid tissue and contain no calcifications, whereas others are densely opaque. Okay. هون نشوف وين كمان هون في عنا osteosarcoma كمان. وين مبينة؟ هون مبين الاوستيوساركوما. بس أنا مش شايفة الsunburst appearance، مش معطينا الsunburst. ما هو بطلع عليها إنه اللي حكيت عنها هاي مهم يعني أنا مش فاهمة إياها مش مبينة. هاي الاوستيوساركوما بس وين الsunburst appearance؟ أوكي هلا بنحط على جوجل هاي الاوستيوساركوما sunburst appearance. شو يعني؟ عيدي سؤالك مش سمعتش. هي عمر هلا شايفه هون كيف في عنا calcification داخل الاوستيوساركوما وفي عنا الsunburst appearance يعني طالعه لبرا البون. شوي اخذ فكري شوي اكبرها. شوفي سرت ارجع عليها حبيبي ارجع عليها تحكي معها عشان باخذ سكرين شوت. اوكي خلص. اوكي وكمان عنا هون كتير واضح انه بتعمل sun ray or spicules زي ما حكوا بالكتاب spicules اللي هو sunburst appearance and Carman's triangle may be evident. تمام هون كمان عنا sunburst طالعة زي الشمس هيك. اوكي يعني هي بتكون ايش بسبب هاي الظاهرة اللي هو combination بيكون في عنا combination of bone destruction وبنفس الوقت bone formation. وكمان بيكون عندنا Carman's triangle. صح حكيت انه هي بترفع البيريوستيوم. هاي الرفعة بتعمل كمان اشي اسمه Carman's triangle برضو هاي الابيرنس بنعتبرها osteosarcoma. اوكي اسمه Carman's triangle. اوكي فهون بالنسبة لهاي الصورة اللي كانت موجودة بتبين Carman's triangle بتبينها. استني اورجيكي. sorry. شوفي كيف طالع البيريوستيوم هاي الخط الابيض هيك خفيف كتير شايفيته؟ شوي زي الصورة. استني شايفة كيف هون هاي شوفي كيف طالع البيريوستيوم شفتي كيف؟ هيني محل اوضح هلا صح؟ هيو اوضح. هاي اسمه Carman's triangle لأنه حكيت إنه إيش بتعمل بتضغط فبترفع البيريوستيوم لفوق فبتعمل إشي اسمه Carman's triangle. هون مش محطوطة بس هي كتير أنا أصلاً كنت لما درستها أول إشي بس ناسية. كان كتير بيحكوا عنها في الأوستيوساركوما إن هيو إشي أوضح أورجيكي. هي الأوستيوساركوما وكارمان's triangle. هيو بالنسبة للأوستيوساركوما شوفي كيف هاي البيريوستيوم اللي هو الغشاء الخارجي يعني الإشي الخارجي تبع العظمة طالعة لفوق طالعة بسبب الأوستيوساركوما. هي كتير هي أوضح إشي. اوكي هي كمان هي كتير واضح. هي osteogenic sarcoma نفسها الاوستيوساركوما وعامل عنا الابيرنس الsunburst appearance شوي بس الكارمان's triangle كتير اوضح. اوكي فهيك خلصنا هاي الاوستيوساركوما وحكينا انه هي عادة بتعمل metastasis لللونجز. هلا ثامن نوع من النيوبلاستيك عندنا الإيوينغ ساركوما.
هي كتير مشهورة، كتير بيحكوا عنها. الإيوينغ ساركوما بيكون في الأطفال I think عادة. أوكي، بضل الإيوينغ ساركوما بضل كمان بس بضل مرض واحد وبنخلص. هلا بالنسبة للإيوينغ ساركوما another primarily malignant bone tumor is a Ewing sarcoma. هي malignant. Okay, this neoplasm occurs at a younger age. عادة في عمر أصغر than any other primary malignant bone neoplasm, usually between the ages من 5 ل 15. Unlike osteosarcoma, Ewing sarcomas arise from the medullary canal and involves bone more diffusely, giving rise to uniform thickening of bone. Although Ewing sarcoma is a fairly rare disease, it is extremely malignant. ماشي، نشوف على الكتاب لأنه كتير أوضح الكتاب. هاي الإيوينغ ساركوما، هاي الكارمنز تراينجل، هاي إيش أوستيوساركوما. طيب عندنا الإيوينغ ساركوما إنه عادة بتكون في الصغار من الأعمار من 5 ل 15. أوكي، هلا non-specific radiographically إيش بتسوي؟ The lesions undergo a combination of bone formation and destruction in the later stages, with new bone being formed on the surface. هي figure 250. هاي بكون Ewing sarcoma. هلا هون عندنا lytic defect in the proximal diaphysis of the fibula. طيب مش حاكين إنه كيف بتبين. This process often gives a classical إيش الsign الonion skin or laminated appearance. هي كتير رح تساعدنا نحدد إذا هي Ewing sarcoma. إيش بتعمل؟ بتعمل اللي هو الonion skin or laminated appearance radiographically. أوكي؟ إيش اسمه onion skin؟ زي البصل. Onion skin or laminated appearance. Diagnosis is made by biopsy. تمام، بيعملوا له biopsy. أوكي، في أي إشي تاني بهمنا؟ Mentioned earlier in this chapter, benign exostoses and multiple endochondromas may be transformed into chondrosarcomas. Okay. هي عن الchondrosarcoma. لا مش عن هون. multi-drug preoperative. Okay. مش راح يحكي عنه، مش حاكي عنه إنه كيف منظره، بس شايفة كيف هون بحكي إنه زي البصل. ما بعرف ليش وكيف، بس بيحكوا إنه الإيوينغ ساركوما بتعطينا ظاهرة الأونيون سكين. أوكي، فأنا راح أحط إيوينغ ساركوما onion skin appearance. شوفي كيف هاي كتير واضح. شوفي كيف خطوط بيضاء رفيع. هاتسكروما. هي الإيوينغ ساركوما لأنه في خطوط كتير رفاع، فهون بنحكي عنه الأونيون سكين أو الأونيون بيل appearance. شوفي كيف هون عنا أونيون بيل. هاي إيوينغ ساركوما. أوكي، شوفي كيف خطوط كتير رفاع. وقت ما تشوفي هاي الإشي على الراديوغراف اعرفي إنه عنا الإيوينغ ساركوما. أوكي. هاي إيوينغ ساركوما. شوفي الخطوط البيضاء هدول الأونيون بيل. أوكي، كمان ممكن تعطينا Karman triangle و sunburst appearance، يعني بتشارك مع الأوستيوساركوما أشياء، بس الأهم منه الأونيون بيل أو الأونيون سكين. تمام. اوكي، فأنا راح أشوف إيش محطوط على السلايد يمكن يساعدنا إنه يكون واضح. هون عنا هاي بحكي عن الإيوينغ ساركوما، وهاي I think إنه واضح شوي إنه في عنا onion skin، لأنه لو أعمل زوم أكتر، مش راضي أعمل زوم. أعمل زوم أكتر. هيو هون نفس الصورة، مش واضح كتير بس في خطوط هيك هاي اسمه الأونيون سكين appearance، وبكون اللي بدل على هاي الاشي الإيوينغ ساركوما. وعادة في الصغار من 5 ل 15 بكون highly malignant، يعني كتير
يعني بتأثر وهي بتنتشر بسرعة. هلا آخر مرض أو للنيوبلاستيك ديزيز اللي هو الكونجروساركوما. أوكي؟ كونجروساركوما. A chondrosarcoma is a malignant tumor of cartilaginous origin and is composed of atypical cartilage. Common locations of chondrosarcoma are the pelvis, shoulder, and ribs. Okay, عادة موقع بيكون في البلفس. يعني بس تشوفي صورة pelvis إحنا لهلا ما حكينا إشي عن البلفس إلا عن الساكروإلياك joint بالنسبة للانكلوسينج سبونديلايتس بيكون ايش داخله في بعض. بس هون بنحكي عن البلفس والشولدر والريبس بيكون فيها chondrosarcoma. هلا these lesions have the ability to implant or seed into surrounding soft tissue, so careful excision is necessary. ممكن ايش تخترق وتطلع خارج المنطقه وتنتشر. Radiographically a chondrosarcoma shows ايش اللي بخلينا نعرف اذا هي chondrosarcoma خلال irregular. اوكي بشكل ما في شيء منتظم، بيكون كثير irregular شكله، يعني بيكون شيء هيك وشيء هيك وشيء هيك، بيكون بشكل انه ما بنقدر نحدد شكله، لا هو دائره ولا هو مربع ولا هو خط، بيكون irregular or circular. يا بيكون irregular or circular radiolucencies، يعني بيكون سواد، يا بيكون بشكل دائري، يا هاي الدائرة بيكون irregular، يعني إحنا ما بنقدر نحدد شكله. In combination with granular areas of calcification، مع إنه مع هيك بيكون إيش calcifications، يعني مناطق بيض هيك، مناطق بيض. Okay. These tumors cause destruction and penetration of the cortex and extension into surrounding soft tissue. يعني من يلي كيف بيوصفوه هون إنه الكونجروساركوما كتير خطيرة، لأنه بتعمل destruction وبتنتشر، وإيش كمان بتعمل extension into soft tissues، وإيش كمان هي malignant، يعني بتنتشر وبتعمل destruction و penetration of the cortex. اوكي واكستنشن surrounding soft tissues، يعني مش بس بتكون في العظمه، بتدمر العظمه والsoft tissues اللي حواليها، بتنتشر لباقي الجسم. اوكي نشوف هون كثير عندنا هون الصوره طبعا كثير واضح انه يعني خطيرة الكونجروساركوما. اوكي وايش هي pathology summary؟ اخذنا، خلينا نشوف الباثولوجي summary. كيف بدي اعمل زوم؟ مش مخليتني. المهم هون بحكي انه ايش بيعملوا في الراديوغرافي، انه هل هو additive، يعني هل هي بتزيد في الدنسيتي، او subtractive يعني بتقل من الدنسيتي، او none ما بتعمل شيء للدنسيتي. وهون الايميجينج modalities of choice ايش احنا نختار لحتى نشوف هدول الاشياء. اوكي وهي بنكون خلصنا النيوبلاستيك. نشوف الكونجروساركوما. الصورة الموجودة هون، الصورة ما في صورة شكله. وين الكونجروساركوما؟ مش مبينة. المهم هاي السمري. اوكي وهاي الكويستشنز اللي اعطانا اياها ذاك المحاضرة، هاي الكويز. انا عندي وين جابه؟ ما جبتي؟ هاي الكويز نفسها في الكتاب. انا رحت على الكتاب وانا زي الهبلة، قال شو انا زي الهبلة. كنت ادرس للكويز تمام، لانه حكى انه احتمال يكون في كويز. كنت ادرس فيه، تركت هدول الاسئله، حكيت مستحيل يجيبهم لانه مش موجودات في السلايدات، من هبلي طبعا. المهم انا عندي يمكن 3 اغلاط من هدول. هم ايش؟ نجاوب عليهم. الانسرز بعرفش من موجودين،
بس استني اشوف يمكن موجود في اول اشي. فهيك بنكون خلصنا ايش البون ديزيزز. يا الله كثير زنخ. هي امسكي 412 صفحة 412. بتدي لي كتاب مش تنسى. ببعث لك اياه. لا على الايميل. هي 412 بس يعمل لود. هي مش 400. هي 404. اوكي 8. هي answer key. بالنسبة للchapter 1 هي الانسرز. خليني اعمل سكرين شوت او خليني اكتبهم. اعمل سكرين شوت. ارجع للchapter. لا كانت في chapter 2 صح. chapter 2 تبع chapter 2. اوكي هي chapter 2 صح. اوكي نرجع. هي الأسئلة. اوكي والأجوبة معي. هي chapter 2. اوكي هلا أول سؤال specialized cells responsible for the formation اللي هو الأوستيوبلاست. Okay, a freely movable joint is classified as synarthrodal. لا B diarthrodal. Bone marrow is located anatomically within the. وين بتكون البون marrow؟ في B في الميدولاري canal. Okay أنا إيش حطيت؟ I can't remember. Okay, the end portion of a long bone is referred to as 4A الepiphyses. One of the most common primary malignant tumors of the skeleton that arises from osteoblasts is the most common primary malignant tumor اللي هو osteosarcoma اللي هو 5C. Okay, the most common inherited disorder that results in dwarfism هي achondroplasia. Okay, a variant of RA associated with bacterial infections by organisms such as chlamydia والهاي. A variant of هاي أظن إحنا ما أخذناها. I think الجوف 7 الدي اللي هو reader syndrome ما أخذناها ولا هي موجودات على السلايدز. The formation of extra digits. على فكرة حكى عن هاي بس مش في هاي السلايدات، في السلايدات التانيين. هاي اسمه polydactyl 8 لما يكون في عنا أصابع زيادة B بكون polydactyl. حكى عنها جبت اسمها بولي اسمها بولي داكتيلا اللي هو B. An abnormal curvature of the spine is referred to as scoliosis. 9. Scoliosis. Osteomyelitis is a disease of the skeletal system that is inflammatory. هي جابها. C. عندنا osteoarthritis affects the weight-bearing joints within the body and may be treated with. كيف بدنا نعالج osteoarthritis؟ خلال حكينا اللي هو الكرايو لا 11 يلي هو D. All of the above. The type of arthritis believed to be an autoimmune disease هي rheumatoid arthritis. D. 12 is D. 13. Which of the following neoplastic diseases affects children more frequently than adults? هي Ewing sarcoma. صح؟ 13 B. و14 all of the following the most common benign bone tumor. إيش the most common benign? I think أشوف B osteoid osteoma هي الأكثر انتشاراً في benign bone tumor الأوستيويد. Okay. هلا all of the following are malignant neoplasms. هاي Ewing malignant والosteosarcoma malignant. chondrosarcoma malignant حكينا عنه كثير خطير. بضل D 15D osteoma. Okay. هيك بنكون خلصنا. هلا نرجع
للمحاضرة يلي كان بس هيك bone mats. I think هاي المحاضرة. لا مش هاي الواجب اللي أنا حطيته إياه. I think هاي geographic pathology. يمكن هاي. صار انتي معي؟ طاف الاشي. اوكي. هاي شو بتعملي مرام؟ بدور على المحاضرة. صح كان محاضرة بس كلها صور للبون. ما وداها الدكتور ما هو. ما وداها؟ شوفي وسيم. جد شو الزناخة بدي إياه. لا مش هاي. مش هاي respiratory. شو الزناخة؟ مش موجود. أسأل وسيم.